السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد. الفيديو خاص بالمادة ديال فينانس بيبليك ديال سيمستر 4. هذا البارتي 3 الجزء الثالث اللي غادي يكون الابيزود الثاني ديال البارتي ديال لو رول دي بيدجي دو ليتا دون ليكونومي. ديجا شفنا الابيزود الاول في هذا الشابيتر هذا، دونك غنشوفوا دابا الابيزود الثاني اللي غادي نهضر فيه ان شاء الله ونشرح فيه لي كومبوزونت دو بيدجي دو ليتا، يعني البيدجي ديال ليتا الميزانيه ديال الدوله، شنو هو المكونات اللي كتكون منها. دونك اول مكون اللي كتكون منه البيدجي ديال ليتا هو لي ريسورس دو ليتا، يعني لي ريسورس، يعني فين كيجونا الدوله، فين كتجيها الفلوس، يعني فين كتجيب هاد الفلوس هادو المداخل باش كدير هذيك لي ديبونس ديالها والاستثمارات ديالها. دونك لي ريسيت دو ليتا بروفيان دو سورس. بالنسبه لاي دوله كيف ما كانت، هاد لي ريسيت المداخل ديالها كيجيو من جوج ديال المصادر. كاين لي ريسيت فيسكال، كاين المداخل الضريبيه، ولي ريسيت نون فيسكال المداخل الغير ضريبيه، يعني كاين شي مداخل كيجيو من الضرائب ومداخل اخرى ما كيجوش من الضرائب. بلي دو 90% دي ريسيت توتال، يعني كنلقاو بان هاد المداخل اللي كيجيو من الضرائب بجميع الانواع ديال الضرائب، التي في الاي اس الاي ار، لي تاكس الاخرين، كلشي الامبو ديريكت امبو انديريكت، المهم كلهم، دونك كيمثلوا 90% ديال المداخل الكليه ديال الدوله. اوسي كاين لي ريسيت نون فيسكال المداخل غير الضريبيه. هاد لي ريسيت سون فيسكال سو سون برينسيبالمون لي ريفوني دو باتريمون دو ليتا، les revenus de l'activité industrielle et commerciale de l'État, les rémunérations des services rendus, مثلا les redevances audiovisuelles par exemple, et les emprunts contractés par l'État. هاد لي ريسيت نون فيسكال يعني مداخل كيجونا من ماشي من الضرائب، من غير الضرائب، كيتكونوا اساسا من المداخل اللي كيجيو من اش؟ من الممتلكات ديال الدوله. يعني الدوله مثلا عندها شي ممتلكات كتدخل منهم دي مداخل كيجيو اوسي ديالها والنشاط التجاري ديالها. يعني الدوله مثلا عندها صناعه ولا عندها مصانع ولا عندها اكتيفيتي كوميرسيال ديالها كتدخل منه المداخل. اللي ريمينيغاسيون دو سيرفيس غوندي، يعني هذوك مثلا الدوله كتقدم لنا لي سيرفيس حنا كنخلصوا على لي سيرفيس، باغ اكزومبل لي رودوفونس اوديفيزيال باغ اكزومبل، هادشي ديال القطاع السمعي البصري، يعني كنخلصوا مثلا داك لو رودوفونس، يعني داك لي زانتيري عليه، ولا باغ اكزومبل دوك باش نستافدوا من لي سيرفيس. دونك الدوله مثلا باغ اكزومبل هادشي، هادو هما لي ريسيت نون فيسكال. دابا نشوفوا دوزيام كومبوزونت دي بيدجي ديال ليتا هما لي ديبونس. لي ديبونس يعني المصاريف ولا النفقات ديال الدوله. سون لي شارج بيدجيتير دو ليتا، هما النفقات ديال الميزانيه ديال الدوله. Ces dépenses représentent le principal forme d'intervention de l'État dans la vie économique. يعني ممكن تسمعوا لي ديبونس ديال ليتا راه هما اهم طريقه ولا اهم حاجه اللي كتستعملها الدوله باش تدخل في الاقتصاد. دونك اون ديستينغ كنميزو بين لي ديبونس كورونت. سي كوا لي ديبونس كورونت؟ aussi appelées dépenses réductibles au service voté. Les dépenses courantes كنسميو aussi les dépenses réductibles، يعني انهم كيبقاو يتجدوا ديما réductibles au service voté. يعني سيرفيس، يعني هاد لي ديبونس ضروري خاصهم ان البارلمون يفوتي عليهم، يوافق عليهم عاد تدير الدوله هاد لي ديبونس هادو. سي ديبونس سون فوتي اون سول فوا، يعني يعني كيتجدوا اوتوماتيكمون اون فوا كيفوتي عليهم. مثلا باغ اكزومبل البرلمان فوا كيوافق عليه، يعني كل عام كتبقى تجدد هاد الديبونس هذا اوتوماتيكمون غوبرودوي شاك اني، يعني بلا ما يعاود مره اخرى نمشيو نديهم للبرلمان يعاود صادق عليهم. Et seules les nouvelles mesures sont prononcées en détail par le Parlement. غير مثلا كيكون شي ميزير جديد خاص بهاد لي ديبونس كورونت، ديك الساعات تيدير البرلمان كيعاود يناقشوا مره اخرى. Aussi ces dépenses sont destinées en fonction des administrations publiques. هاد دي dépenses كيكونوا خاصين بفونكسيونمون، يعني التسيير ولا الضبط ديال المؤسسات ديال الدوله. شنو كيكون فيهم؟ كيكون فيهم لا كونسوماسيون بيبليك، استهلاك العام الوطني ولا العام، بحال لي سالير، بحال لي فورنيسور ديال ليتا اكسيتيرا. لي ديبونس دو ترانسفير، باغ اكزومبل لي سيفونسيون اللي كتعطي ليتا لي زونتربريز، باغ اكزومبل لي سيرفيس دو لا ديت، يعني هذوك لي زانتيري اللي كنخلصوا على لي ديت ولا لي زومبرانت اللي كتكونتراكتي ليتا، هادو هما لي ديبونس كورونت.
aussi كاين les dépenses en capital ou d'investissement. هذا هو النوع الثاني. Les dépenses d'investissement comprennent essentiellement des opérations qui se traduisent par une modification de la consistance ou de la valeur des patrimoines de l'activité territoriale. يعني, par exemple, achat du matériel durable, construction ou aménagement du bâtiment, travaux d'infrastructure, acquisition de titres de participation ou titres immobilisés, et comprennent également le montant de remboursement en capital des emprunts. يعني يمكن نقولوا les dépenses d'investissement يعني هما شي حاجه الثمن دي باتريمون لا فالور دي باتريمون اللي كيشروه باغ اكزومبل لي كوليكتيفيتي توريال مثلا الدوله المؤسسات ديالها يعني ملي كتشري اشا ديال الماتيريال ديورابل مثلا شي دي ماشين دي مينا حتى هو داخل في ديبونس دافيسمون هذا ما داخلش في ديبونس كورونت داخل في ديبونس دافيسمون حيت تعتبر هذا كيتسمى ديبونس دانفيسمون ولا كتشري ليطا باغ اكزومبل هكا اوسي ملي كتبني ليطا ولا كيبنيو لي كوليكتيفيتي تيريتوريال دي باتيمون مثلا كيبنيو الطرق تيبنيو انفراستركتور هادشي راه كيتعتبر اسهم ولا شي حاجه بحال هكا لي زوبليغاسيون لي فالور موبيليير راه كيدخلوا حتى هما في لي انفيستيسمون دونك اوسي كندخلوا في هاد لي ديبونس اون كابيتال دانفيستيسمون كندخلوا لي رومبورسمون اون كابيتال دي زومبرا يعني حتى هذيك لو رومبورسمون اللي كنغومبورسي l'investissement les emprunts كل عام راه كيدخل لو كابيتال راه خاصو يدخل في les dépenses d'investissement. Les dépenses d'investissement peuvent être financées par l'emprunt. هاد dépenses d'investissement مثلا الدوله باغ اكزومبل بدير واحد الانفراستركتور بتبني واحد الطرق بتبني القناطر بتبني ميناء بتبني مطار بتبني محطه بتبني شارع شي حاجه هادشي راه ممكن انه فينونسيه باغ لي زومبران يعني يقدروا يمشيو يسلفوا شي كريدي ويفينونسي به هاد l'investissement ديالهم sauf le remboursement de l'annuité en capital de la dette qui ne peut être effectué que par des recettes propres يعني مثلا قلنا هاد لو رامبورسمون ديال لي زومبران ما يمكنش اننا نخلصوا emprunt par un autre emprunt non le remboursement ديال لي زومبران et les annuités ديال le capital ديال les dettes ديال لي زومبران خاص يكونوا par des recettes propres يعني par les recettes propres ديال l'État donc هذا هو deuxième composant. D'abord, je fais troisième composant de budget de l'État, اللي هو le solde budgétaire. Le solde budgétaire الدولة أكثر من المصاريف. Donc هنا كيكون solde budgétaire يعني كيكون excédent فائض في الميزانية ديال الدولة. Si solde budgétaire est négatif, inférieur à zéro. Donc on parle de solde déficitaire يعني عجز في الميزانية ديال الدولة. Dans le cas d'un solde déficitaire, l'État peut équilibrer ce déficit par إلا كان مثلا عندنا déficit budgétaire de l'État كيفاش ممكن l'État équilibrer هاد déficit ديالها تتéquilibre soit par les emprunts chez les particuliers يعني كتمشي تسلف القروض غير لي بنك ولا كتمشي تسلف عند لي بنك اوسي ممكن انها تريغيلي هاد déficit دونك كدير لهم لي ريزيرف دونك ممكن انها تéquilibrer هاد الديفيسيت budgétaire ديالها بهاد لي ريزيرف اكسيدونتير اوسي par l'augmentation des impôts اللي واخا هذا ما كيبغيش ما كيديروش بزاف لي زيطا ولكن هذا سوليسيون تزيد في لي زامبو باش ايكيليبري الديفيسيت بيدجيتير ديالها ولا باغ لا كرياسيون دونك كاتريام كومبوزونت ولا خير اللي هو لونديتمون ولا لي ديت بيبليك لونديتمون المديونيه دونك لونديتمون حتى هما لو كومبوزون دو بيدجي دو ليتا لونديتمون présente le cumul des déficits publics actuel et passé يعني يمكن نقولوا لونديتمون يعني لو كوميل ديال الديفيسيت بيبليك اكطويل اي باسي يعني الديفيسيت بيبليك ديال هذا العام والعام اللي ديجا كانوا لا ديت دو لاني سي كوا لا ديت دو لاني هو لونكور دو لا ديت على فان دو لاني يعني هذوك المستحقات ديال الديون اللي خصها تخلص الدوله في ذاك العام بليس لو ديفيسيت دو لاني اكطويل يعني ملي كنقولوا ديت ديال هذا العام هو داكشي اللي خصها تخلص الدوله لونكور دو لا ديت في الاخر العام زائد لو ديفيسيت دو لاني اكطويل يعني العجز ديال الميزان ديال البيدجي ديال ليطا الميزانيه ديال الدوله في هذا العام هذا دونك لو ديفيسيت دو لاني اكطويل اي ايغال او ديفيسيت بريمير بير لي زانتيري دو لونكور دو لا ديت يعني ملي كنقولوا ديفيسيت ديال لاني اكطويل لي ديفيسيت راه ماشي هو تنشدو مثلا لي روسيت موا لي ديبونس صافي كيخرج لنا هذيك لي روسيت موا لي ديبونس راه كيعطينا ما يسمى بلي ديفيسيت بريمير يعني ملي كنشدو لو روسيت موا لي ديبونس لو روسيت ديال مثلا ديال لاني اكطويل
moins les dépenses de l'année actuelle كيعطينا déficit primaire. هذا الديفيسيت بريمير كنزيدوا عليه لي زانتيغي ديال لي ديت ديال لونكور ديال هذيك لي ديت اللي خاصها تخلص الدوله في هذا العام، تنزيدوا ليه هاد لي زانتيغي هادو باش يعطينا لو ديفيسيت العجز ديال العام كله. دونك لا ديت بيبليك المديونيه العامه اي لونسومبل دي زومبران كونتراكتي بار ليتا، هو المجموع ديال هذوك الديون اللي عند ليتا اللي كيتسالوا ليتا، القروض اللي كيتسالوا ليتا. Donc, فيهم les obligations de l'État et les bons de trésor. Ces emprunts, comme le remboursement, ne figurent pas dans le budget de l'État. هاد les emprunts راه ما كيدخلوش في البيجي ديال l'État، بحال الرومبورسمون ديالو ما كيدخلوش في البيجي ديال l'État. شنو كيدخل في البيجي ديال l'État؟ كيدخل في البيجي ديال l'État les intérêts de ces dettes، يعني غير دوك الفوائد اللي تتخلص الدولة على هاد لي ديت هما اللي كيتعتبروا بشارج، كيتعتبروا شارج. يعني راه لي رومبورسمون لي زومبرانت راه ما كيدخلوش في البيدجي ديال ليطا. شنو اللي كيدخل في البيدجي ديال ليطا؟ كيدخل فيه لي زانتيري على هاد لي ديت ولا على هاد لي زومبران، وكيدخلوا كون شارج. نتمنى انكم استفدتوا من هذا الفيديو هذا اللي شرحت فيكم لي كومبوزونت دو بيدجي ليطا اللي قلنا فيهم لي روسيت لي ديبونس فيهم لي ديفيسيت بيدجيتير اونفان لونديتمون. ان شاء الله في الفيديو المقبل نحاول انني نكمل لكم بارتي ديال الدرس ديال هذا الشابتر هذا، وغنهضروا اكثر على لو ديفيسيت بيدجيتير. دونك غنهضر لكم مزيان على لو ديفيسيت بيدجيتير، غنشوفوا شنو هو لوريجين ديالو وكيفاش ممكن نديروا لا ستابيليزاسيون ديالو ولا مثلا نحلوا هذا المشكل ديال الديفيسيت بيدجيتير. نتمنى انكم استفدتوا والى اللقاء في فيديو مقبل باذن الله تعالى.